سلام من الله عليكم متابعي قناة معلومة تهمك. اشترك في القناة وفعل رمز الجرس ليصلك كل معلومة جديدة ومفيدة إن شاء الله. ورق الجوافة. لن تتخيل فوائد هذا الكنز المتوفر في كل حديقة. ورق الجوافة مفيد للصدر والكحة والسعال. ورق الجوافة للصدر يعتبر كنز حقيقي في فصل الشتاء، حيث أن الثمرة نفسها مقوية للمناعة فتقلل من تعرضك لنزلات البرد والإنفلونزا، وكذلك أوراقها الغنية بمضادات مقاومة للأوبئة والأمراض، وهي الكاروتينات والبليفينول والفلافونيدات، وهي تقف كجدار مانع لانتكاساتك الشتوية المتكررة من إصابات بفيروس الإنفلونزا المتكررة، كما أن بها نسب مضاعفة من فيتامين أ وفيتامين سي، لذا لا تقطع الجوافة عن بيتك طوال الشتاء. وشرب مغلية أوراقها يوميا على الريقة. وفيما يلي أهم الفوائد الصحية لورق الجوافة وبالتحديد للربو والسعال. متابعين الكرام، لا تعد هذه المعلومات مرجعا طبيا، وفي حالة القلق منها يجب عليكم استشارة الطبيب، وهذا لاستخدام أكثر أمان لكي لا تتعارض أوراق الجوافة مع تناول أي دواء آخر. ورق الجوافة يفيد في إذابة البلغم الملتصق بالقصبة الهوائية للصدر، ويزيد من سيولة الإفرازات الرئوية الجديدة مما يسهل من إخراجها. يهدئ ورق الجوافة من حالات الكحة الشديدة وخصوصا عند النوم. ورق الجوافة يزيد من سرعة تخلص الرئة من السموم التي بداخلها من نيكوتين وقطران ورطوبة بالهواء. ورق الجوافة تعالج البرد والزكام، فتخفف من الكحة والسعال وتحد من زيادة إفرازات الأنف المخاطية. ورق الجوافة لعلاج التهاب القصبة الهوائية بعد تعرضك للكحة لفترات طويلة دون علاج. ورق الجوافة مفيد جدا للأطفال أقل من 6 أعوام، حيث أنهم ممنوعون من تناول تلك الأدوية المضادة للكحة. ورق الجوافة يعمل كموسع للشعب الهوائية مما يحسن من تنفسك وزيادة كمية الأكسجين داخل الرئتين. يتم وضع ورق الجوافة في ماء حتى غليان الماء مرة واحدة، ولا تزيد عن ذلك حتى لا تطير الزيوت التي بداخلها. يشرب بدون سكر نهائيا، حيث أن السكر يزيد من تهيج السعال وتزيد من الكحة. بعض الأشياء الأخرى المفيدة للكحة والسعال: خلطة العسل الأبيض واللبن، مشروب مغلي الزنجبيل وحبة البركة ولبان الذكر، اليانسون مع أوراق التليو، دهن الصدر بزيت الزيتون. أما فوائد أوراق الجوافة لصحة الجسم عامة: أوراق الجوافة لعلاج ارتفاع كوليسترول الدم الضار والدهون الثلاثية المخزنة بجسدك من تناول السكريات والنشويات. ورق الجوافة ينشط وظائف الكبد والكلى لترضي السموم من جسدك، وتزيد من حرق الدهون فتنقص وزنك الذي يزيد في الشتاء، حيث تعمل على تدفئة جسدك بحرق السعرات الحرارية. يحسن حالة الجهاز الهضمي والتمثيل الغذائي ومنع للإسهال، وتقلل من حدة الشعور بالقيء والترجيع والغثيان والشعور بتعب المعدة. ورق الجوافة مفيد لمرضى السكرية، حيث تقلل نسب سكر الدم. ورق الجوافة مفيدة لمرضى السكر، حيث تقلل نسب سكر الدم لأنها تقلل من امتصاص إنزيم ألفا المانع لامتصاص السكروزة والمالتوزة، وتقلل أوراق الجوافة من احتقان البروستاتا والمثانة والتهاب الرحم وعنقه، وتزيد من الخصوبة بزيادة أعداد الحيوانات المنوية، فتزيد نسب حدوث حمل. من حركة الكروموسوم الذكرية فتعلي من احتمالية ولادة الذكر والله أعلم. وتزيد أوراق الجوافة مستويات الهيموجلوبين بالدم، كما تحافظ على النسيج المتواجد بالكلية والكبد والمرارة. يحول دون تحول نشويات الغذاء إلى سكريات تتراكم كدهون بالجسد. مفيدة للأطفال، حيث ستحول دون أضرار الحليب في تكوين المخاط والبلغم في الشتاء. تعمل أوراق الجوافة على تفتيت حصوات الكلى بشربها لمدة 10 أيام على الريق وقبل النوم. تزيد من لمعان وبياض العين. يتم غسل الوجه به فيزيل حب الشباب والكلف والنمش. أوراق الجوافة تزيد من بياض الأسنان، وتقوي جدار المعدة، وتزيد من قوة الإنزيمات الهاضمة، وتحارب ميكروبات المعدة وديدانها. إن مشروب ورق الجوافة يساعد في تحسين التخصيب وزيادة إنتاج الحيوانات المنوية للرجل، كما تحد من التهاب البروستات المزمن والعمل على تخليص الخصيتين من الدوالي، كما تخلص الجسم من الدهون الزائدة، فهي قليلة السعرات الحرارية إذا ما تم شربها بدون سكر، وهي مفيدة للحامل لمقاومة أوجاع الجهاز الهضمي والمعدة، ويرفع نسبة الهيموجلوبين بالدم فيقيها خطر الإصابة بفقر الدم والأنيميا. وكذلك فيستفاد منه في غسل الشعر به مثل الشامبو أو اللوسيون، فهو مانع لظهور قشرة الشعر.
ويحسن من خلايا فروة الرأس فيقلل من تساقطه. الكحة هي الردة الطبيعية للرئة لكي تقوم بطرد البلغم الملتصق بها نتاج حدوث عدوى ميكروبية أو فيروسية بداخلها، فتفرز مخاطا لزجا لكي تحارب به تلك الطفيليات التي تعوق عملها، وربما تسبب لك ضررا كبيرا في رئتك كنقص الأكسجين وتقليل كفاءة أعضائك والمخ. وحركة السعال فعل لا إرادي يقوم به جسمك ليخلصك من تلك الميكروبات، وربما إرادية حيث ربما يكون هناك التهاب أو حساسية. تصنف الكحة من عادية إلى حادة أو مزمنة حسب فترة الإصابة بها، فأقل من 21 يوم عادية، وأكثر من ذلك مزمن ويجب الذهاب للطبيب فورا، حيث أن العارض ليس ميكروب أو نزلة برد. من أكثر أسباب حدوث الكحة هو انزلاق إفرازات الأنف داخل الحلق، والإصابة بالربو والحساسية من المواد المهيجة كمثال لدخان السجائر والبخور والروائح العطرية النفاذة، وكذلك وبر السجاجيد والحيوانات كالقطط والكلاب. ولهذا فمعظم حالات السعال لا تستجدي الذهاب للطبيب، فهي تذول من تلقاء نفسها أو بأخذ بعض الأعشاب كورق الجوافة. ولكن يجب أخذ الحيطة في الأمور التالية، وهي إذا كان عمر الطفل أقل من 3 شهور وكانت تؤثر على تنفسه، كأن تسمع أصوات داخل صدره أو يتنفس من فمه ويبكي طوال الليل وهو مغلق عيناه، أو يرفض الأكل والإرضاع واستمر ذلك لأكثر من 15 يوما، قياس حرارته أكثر من 38 سليزية، وكذلك إن كان لون البلغم مختلف كأخضر أو بني أو أحمر مصاحب بدم، أو حدوث نزيف بالأنف مباشرة.